تما راه كت contrôler. هنا ما كيبقاش شحال تقام قد ما كيبقى ال client شحال تقام عليا وشحال غنخرج منه في مده ديال شهر، شهرين، 3 شهور، عام. حيت شكون اللي كيتقاتل بالضبط وكثر؟ هما les débutants. لان انت في الاخر الا ما عندكش brand، ما عندكش واحد ال réputation، شنو هي ال point ديال ال contrôle ديالك؟ راه هو ال pricing. هاد ال client كيشوف حاجة يقول لا، باش نشجعو؟ ال price. غادي تخدم طلع اصلا الثمن، بلاصة ما هو ب 20 دولار، انا غادي ندير ليه 79 دولار، ندير ليه 90 دولار، ندير ليه 120 دولار، خصوصا الا كان qualité. و qualité حنا ديما كندوي جلد، كاشمير، صوف. ما تقدرش تقول لي التريكو ديال الصوف ب 30 دولار، سير خذو ب 30 دولار. انا التريكو ديال الصوف ديالي كيدير 150 دولار. كيكون عندك ال moyen تلعب. الا عطيتي ثمن رخيص كيتسمى مازال كتبيع قيمة واعرة بثمن رخيص، مزيانه. طلعتي الثمن حتى هي راه مزيانه. كيجي client اللي كيعطيك مثلا، نقولوا حنايا انت شاري pièce مثلا، نقولوا حنا كتشريها ب 39 ولا 29 دولار، ما عرف شي حاجة ديال الصوف ولا ديال الكاشمير، مزوقه مزيان، مقاده مزيان، well design، مأكد من la qualité، كتشوف ما تحشمكش مع ال client، ال modéliste اللي مصوره بها مزيان، خويا راه نطلع 99 دولار، 120 دولار. donc انا شنو وقع لي هنا؟ دابا عندي هنايا الفلوس الكافيه باش انني ن couvrir ال advertising. واخا تقام عليا المبيعه ب 50 دولار، I don't care، already رابح. واخا تقام عليا 70 دولار، انا مازال رابح. دائما انت كتشوف le point اللي قادر انك تتحكم فيها. انا درت لك فلوس كتحكم، ما قلتلكش كتستناها تجيك من السماء. هبط الثمن غنتحكم، طلع الثمن باقي غنتحكم، ما نخليش انا ال marché يتحكم فيه.